إخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد، تفصيلة جديدة، بريسة جديدة، ولكن راه ماشي جديدة. كتشوف برايسها أصاريا. مشاكل ديال البريسات كما تشوف. هذه ان شاء الله حتى هي نصبغوها، نعاودو هاد الصباغة هادي، نحيدو هاد الجروبات، ننزلو هادشي كامل ان شاء الله. ما يكون على الخير باذن الله. غادي نهبطوها دقه دقه ان شاء الله، نحيدو كاع هادشي اللي بعدنا ما نديرو، سواء نخدمو صافي نديرو الله الخير. عندنا مشكل هنايا، مشاكل هنايا تقنية. تابعوا الاخوان ان شاء الله، ما يكون على الخير باذن الله. الاخوان غادي نفكو السيتيرنا ديالنا ان شاء الله. حيدناها من الكادر، علينا دابا نحلوها ونحلوها بعدا هي اللبنه. شوفوا شنو كاين داخل. سطر يا عمر، سيبو فينا كل داخل ديالها، ونشوفوا شنو تتعاود. ما كاين ما تعاود، هادي راه باينه بحال حتى حاجه. سطر غير عمر. غير شوف كي دايره مزيان مزيان. رصاص هادي من هنا، شتيها رصاص. هذا خاصك تطلع بهذه الطريقه يا اخي. شوف كيفاش كيطلع هذاك، شتيه سخونية. يا عندكم ثاني شي وحدين تقولوا راه الرصه، راه شاهد من اهلها. راه انس قال لكم ودي راس رصاص بالسخونيه. واش ممكن تهرس بالسخونيه ولا ما تهرسش؟ الله اعلم. المهم راه نهرس. بسم الله بسم الله بسم الله. شواهد العجب، شواهد العجب يا الهي. دير خا نشوفوا هنا شنو كاين. لا اله الا الله. بزاف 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 بزاف. الله يسمح لينا وصافي. صافي نسد الفيديو ولا بلاش؟ الاخوان بعد ما قمنا بالصقل ديال الشوديره ديالنا، الصبغ ديال الكادر تا هو مصبوغ ولا مزيان. الصباغه ديال الكادر دايزه فعلا فركه. سير اللهم بارك، داكشي دايز مغيز، كلشي ولا مصبوغ، كلشي ولا ذهب. بقى لينا غير شويه ونشوفوا النتيجه ديالنا النهائيه ان شاء الله. بعد الصقل ديال هادشي هذا كامل غادي نركبوا الساد ديالنا، التيوات ديالنا وداك الشيء، ونحاولوا نختموا الليل ان شاء الله. وانا الاخوان بعد العمليه ما تمت بنجاح. النتيجه اللهم بارك هائله جدا. تشوف راه شي حاجه واعره بزاف. غادي نهبطوا ان شاء الله العصر واحد العصره، ويكون على الخير بحول الله. اخوان بعد ما سالينا من العمليه، نعطيكم القهوه احسن من هذه ان شاء الله. قلنا انها تكون لا ما خداماش، هذه ما خداماش الاخ. تمت العمليه بنجاح ان شاء الله اللهم بارك. راه داكشي نازل فاتر بزاف كاع.
الاشاره هذه الحركه هذه باش تبقى لاموس، باش تبان لك لاموس بلي راه باقا شاده في بلاصتها. هي هذيك الاخ ولا ماشي هي هذيك؟ انا سيوا بالعشق ولا ناكلوها باش ناكلوها. او اخ محمد راه حضر معنا، اللهم بارك. 5 الصباح. 5 الصباح خير. موضوع اليوم نسال ان شاء الله. الله يعاونكم الاخوان، صبحوا على خير، السلام عليكم. شو نرقدوا هنا.